السلام عليكم البنات. اليوم نرجس الزهر. اليوم عندنا معكم واحد الدرس ديال اس في تي اولى اعدادي مسلك دولي، يعني خيار فرنسي. ولكن قبل ما نبداو خصكم تضغطوا على ديروا ابوني. كاينه واحد الحمراء تما لتحت في الجناب، تضغطوا عليها وتضغطوا على زر الاشتراك او الجرس باش يوصلكم اي جديد، ونبداو على بركه الله. بسم الله. المهم غنقراو اللي عنده اونيفير، يعني اونيفير بلس، غنقراو جو بوز لو بروبليم. والدرس ديالنا اليوم هي كلاسيفيكاسيون دي زانيمو. هو كلاسيفيكاسيون يعني ديال يعني كيفاش لي زانيمو، ليش كان التقسيم ديال لي زانيمو. غنقراو جو بوز لو بروبليم. Dans un milieu de vie, les animaux sont nombreux et différents. يعني غنقراو نشرح لكم. يعني في واحد الوسط ديال الحياة، يعني الحيوانات يعني مختلفة وعديدة. On constate une grande diversité، يعني كنلاحظوا بواحد التنوع كبير. Pourtant, si l'on compare entre eux، يعني وكنقارنوا بيناتهم، on peut trouver les ressemblances qui permettent de classer ces animaux en groupes. وعندنا يعني العلماء قسموا هاد لي زانيمو هادو لجوج ديال الحوايج، حنا غنتعرفوا عليهم من خلال الدرس. L'activité 1. Recherche de quelques critères communs en animaux ci-dessous. يعني البحث عن بعض معايير التصنيف المشتركة عند الحيوانات. Le document 1 عندنا en latin. Le document 2 عندنا l'escargot. Le document 3 عندنا le serpent. Le document 4 le calamar. Le document 5 le crocodile. Et le document 6 on a la chat. Le document 7 on a une guêpe. Et le document 8 l'oiseau. Le document 9 le poisson. Et le document 10 le claporte. Et le document 11 le scolopendre. Le document 12 le ver de terre. Et le document 13 le crabe. Et enfin le document 14 le moule. Maintenant, on va faire un clé de détermination des animaux. L'activité 2. Miftah, en arabe, c'est Miftah Tsmiyat al-Hayawanat. Donc, on a su que les animaux se classent de deux types. Il y a les vertébrés et les invertébrés. باش كنفرقوا les vertébrés و les invertébrés. المهم حنا عرفنا بان العلماء قسموا لنا الحيوانات جوج ديال الحوايج، يعني مقسمين. كاين اللي عندهم العمود الفقري الفيرتبري، اللي ما عندهم ولا فقاريات، يعني لي زانفيرتبري. غنتعرفوا دابا على لي فيرتبري. بالنسبه لي فيرتبري كنقسموا لنا بزاف ديال الحوايج. عندنا لي ماميفير، عندنا لي زوازو، عندنا لي ريبتيل، عندنا لي زونفيبيان، وعندنا لو بواسون. بالنسبه يعني كل حيوان او كل هنايا عندنا كل معيار عنده الحاجه اللي كيتميز بها لي كاركتيرستيك ديالو. بالنسبه لي ماميفير هما اون اغاب الولودات، يعني اللي كيرضعوا. اون اغاب سا بو بور دي بوال، يعني كيكون فيه الزغب. و لا فيميل بوسيد، يعني لا فيميل بوسيد دي ماميل هو الثدي. بالنسبه لي زوازو هو لو بور دي بلوم هو الريش. وبالنسبه لي ريبتيل هو لو بور دي زيكاي سودي، يعني دي زيكاي هما كنقولوا الحراشف، يعني لاصقين، ماشي بحال الحوت كيكون الحراشف غير لاصقين، يعني كيمكن لهم كيطيروا في السماء. بالنسبه لي زونفيبيان هما البرمائيات. بالنسبه للبرمائيات لا بو اونو، يعني كيكون عريان، الجسم ديالهم عريان، ما فيه لا لي بلوم لا دي بوال لا دي زيكاي سودي لا نون سودي. بالنسبه لي زي بواسون عندهم سا بو بورت دي زيكاي نون سودي، يعني الحراشف يعني ماشي مسوديه مزيان، يعني يمكن لك كتقشر. وهادو هما لي فيرتبري كينقسموا بزاف ديال الخمسه ديال الاقسام. هما لي ماميفير، لي ريبتيل، لي زوازو اي لي زونفيبيان اي لي بواسون. بالنسبه غنعاود مره ثانيه، لي ماميفير سا بو بورت دي بوال، وبالنسبه يعني لا ماميل بوسيد دي ماميل. لي زوازو سا بو بورت يعني بور دي بلوم. بالنسبه لي ريبتيل سا بو بورت دي زيكاي سودي، يعني عندهم حراشف، يعني كيكونوا سودي، يعني لاصقين، ما كيديروش بحال الحوت ملي كنقشروه كيطير ديك الحراشف ديالو كيطيروا في السماء. بالنسبه لي زونفيبيان سا بو اونو، يعني عريان. وبالنسبه
لي بواسون كيكون لا بو بورت دي زيكاي نون سودي يعني كيطيروا في السما. ونمشيو دابا سون كولون فيرتيبرال، حيت حنا قلنا في الاول العلماء قسموا لنا يعني قسموا لنا الحيوانات جوج ديال الانواع، يعني فقاريات ولا فقاريات، فقاريات لي فيرتيبري ولا فقاريات لي زانفيرتيبري. بالنسبه للفقاريات كيتكونوا بخمسه ديال الاقسام، هما لي ماميفير، لي ريبتيل، لي زوازو، لي زومفيبيان اي لي بواسون اونفان. وبالنسبه لي زانفيرتيبري يعني سون كولون فيرتيبرال غنتعرفوا عليهم دابا. بالنسبه للكور اي انفيرمي دون المهم عاد لاحظوا معايا هنايا l'animal pluricellulaire يعني pluricellulaire هو متعدد يعني الخلايا. animal sans colonne vertébrale وعنبداو animal sans colonne vertébrale. نتوما عاد تبعوا معايا التسهومه هادو. le corps est enfermé dans une carapace plus ou moins dure et porte des pattes articulées. بالنسبه لي بات هما الاطراف هما الرجلين. بالنسبه لهنايا غنتبعوا سون كولون فيرتيبرال غنتبعوا غير شحال الاطراف، ما غنتبعوش بحق بيناتي واش لابو ديالهم شنو فيه، غنتبعوا الاطراف. الا كان عنده ثلاثه شنو غيكون، واش لان هنايا عندنا بزاف ديال الانواع، منا عندنا النوع يعني غنتعرفوا على بزاف ديال الانواع. خصكم تركزوا معايا، عندنا 9 ديال الانواع، ولكن هاد 9 الانواع ماشي انا غنقول لكم. النوع الاول عندنا اختوبود والنوع الثاني عندنا لي مولوسك. بالنسبه للاختوبود فيها 1 2 3 4 1 2 3 4. وبالنسبه لي مولوسك فيها 1 2 3 4. وبالنسبه عند نرجعوا نلقاو اونيسيلولار هي يعني فيها خليه واحده. المهم الاختوبود بداو معايا في اختوبود هو il porte 2 paires d'antennes 5 paires de pattes ou plus. هادو لي كروستاس. ملي كتشوف لا بو ديالهم يعني il porte 2 paires جوج ديال الاطراف d'antennes et 5 paires حتى 5 ديال بات، فهمتي؟ يعني كيكون ملي جوج حتى ل5 كيتسموا لي كروستاس. ملي كيكونوا لي انسيكت il porte 1 paire d'antennes يعني كيكون فيه غير 1 paire يعني يرجع يعني طرف واحد. بالنسبه انا قلت لكم انسيكت وميريابود كيكون عندهم نفس الرجلين، عندهم واحد رجل و 3 بير الخلفيين كيكونوا 3 بير. نمشيو لي زاراشنيد. Les arachnides, ils ne portent pas d'antenne. Il a 4 paires et 2 pattes. يعني عندك 4 ديال لي بير و 2 بات يعني ديال الاطراف، 4 ديال الاطراف، جوج الاورانيين وجوج القداميين. بالنسبه دابا فهمنا الاختوبود غنمشيو لي مولlusques. Les mollusques, le corps est mou. Le corps possède généralement une coquille. Sont des mollusques. Et le corps est allongé. Il n'a pas de coquille. يعني اللي كيكون عندهم ما عندهمش لو كوكي، يعني هذيك اللي كيكون لا كوكي هي اللي كتكون في الحلزون، عنده هذيك اللورانيه ديالو اللي كتكون اللي كيدخل كينعس فيها، يعني هذا كيسموه لي فيغ هي الدوده. حنا باقيين في لو مولlusque. نمشيو لي مولlusques. لي كوكي ا دو فالف برونشي لامولوز. لامولوز يعني هنايا بحال اللي كنهضروا على الحوت، حنا باقيين كنهضروا على ليسكارغو، فهمتي؟ لو مول. بالنسبه اون سول كوكي جينيرالمون سبيرالي يعني هذيك كارستبود. بالنسبه لو بيي ديكوبي اون كونتاكول انتورون لا تيت. هذه عاوتاني حاجه اخرى، كتكون عنده واحد النوع من الاطراف ديالو، كيكون عنده جوج ديال الاطراف، الطرف اللوراني والطرف القدامي. بالنسبه للاطيت ديالو كيكون ما عندوش، عنده لاطيت ديالو كبر من والارجل ديالو كيكونوا بزاف، كما كتلاحظوا معايا هنايا لو بريوف. هاهو هذا نوع من الحوت، راه تجبروه هنايا الا كاين هنايا، يمكن لا ما كاينش هنايا، كاين لو كالامار. بالنسبه نمشيو دابا حنا سالينا لي اختوبود ولي مولlusques. صفه عامه في هاد الدرس شنو هو تعرفنا عليه؟ تعرفنا في هاد الدرس كاين يعني العلماء عطاونا جوج ديال يعني قسموا بالنسبه عامه لي زانيمو، قسموها لجوج ديال الاقسام، فيها لي زانفيرتيبري وفيها لي فيرتيبري.
بالنسبه لي فيها لي ماميفير سابو بورت يعني دي بوال الزغط. اي لا فيميل بوسيد دي ماميل يعني كيكون عندها المرضعه كيكون عندها الثدي باش كترضع الوليد ديالها. بالنسبه لي زوازو يعني سابو بور دي بلوم الريش، لان كنعرفوا اي وازو مشينا عنده كنجبروا فيه الريش، ما عجبروش فيه شي حاجه اخرى. مثلا نمشيو عاوتاني لي غيبتيل لا بو بور دي زيكاي سودي يعني حراشف يعني ملصقه يعني ما كطرش في السما. ملي كنجيو نقشروا النحوس كيطير ديك هذوك البيضين هكا كيطيروا في السما. بالنسبه عاوتاني ديال لي زونفيبيان لا بو انو عريان ما فيه حتى حاجه، لا بلوم لا دي زيكاي سودي لا بوال لا حتى حاجه. وبالنسبه لي بواسون هو لا بو بور دي زيكاي نون سودي يعني ماشي مسودين بزاف يعني كيطيروا في السما. هادو هما لي فيرتيبري. بالنسبه لي زانفيرتيبري من هنا كلشي كنهضروا على بليغ سيلولير متعدد الخلايا. وكنشوفوا السون كولون فيرتيبرال كنا كيتكون من ارثوبود وموليسك. ارثوبود من اربعه هما الكروستاس ولي زانسيكت ولي ميريابود ولي وشنو اخر عاوتاني. بالنسبه نمشيو لي موليسك فير وعندنا لو بي ديكوبي اون انتورون لا تيت. وهادو نمشيو دابا انيمال اونيسيلولير. بالنسبه لانيمال اونيسيلولير يعني عنده واحد خلايا هما لي بروتوزوور. لي بروتوزوور مثال ديال لو باراميسي هاو. وهذا هو كان الدرس ديالنا اليوم. بالنسبه تعمدوا على عاودوا لنا على لا غين انيمال كنقسم لنا لجوج لي فيرتيبري ولي زانفيرتيبري. اللي نعمدوا عليه بزاف هو لي فيرتيبري لان فيرتيبري مهمين، فيهم لي ماميفير فيهم لي زوازو فيهم لي ريبتيل فيهم لي بواسون وفيهم لي زونفيبيان. وغنعاودها مره اخرى لي زونفيبيان شنو كيكون فيه. لي زونفيبيان كيكون له بو انو. بالنسبه لي بواسون كيكون فيه سابو اي نون سودي يعني دي زيكاي نون سودي. بالنسبه لي ريبتيل كيكون فيه سابو بور دي زيكاي سودي. وبالنسبه ديال لي زوازو كيكون فيه لا بو بور دي بلوم يعني الريش. وبالنسبه ايضا للولودات يعني لي ماميفير سابو بور دي بوال يعني كيكون فيه الزغب. ولا فيميل بوسيد دي ماميل يعني المرضعه كيكونوا عندها الثدي. وهذا هو الدرس ديالنا اليوم، وكنتمنى تكونوا فهمتوا معايا. وغنعاودها مره ثانيه. ما ننساوش ديروا ابوني تكوا على ديك الحمراء اللي في الجنب وتضغطوا على الجرس يعني الزر اللي باش يوصلكم اي جديد درتو. وشكرا كنشكركم مره ثانيه. السلام عليكم.